0 1 و x. هذه هي السبديفيزيون اللي عندي 0 1 x حيتاش x appartient 1 2 1 اوفر يعني ما يمكنش x تاخذ واحد يعني 0 كاينه 1 كاينه ولكن 2 ممكن حتى هي ما كايناش حيت 2 اصلا اوفر دونك يكون عندي فوت 2 غيكون عندي x. الوغ من 0 ل 1 شنو من 0 ل 1 غيكون عندي f دو t. حنا عندنا اصلا عندنا f دو t ايكال 1. الوغ انا من 1 وغنضرب في لا ديفيرونس ديال ديك لي دو بوين دو سبديفيزيون الاولى اللي هي 1 و 0. انا من 1 موان 0 1 فوا 1 موان 0 وغنزيد عليها ياش غنزيد عليها لا كونستونط الثانيه اللي ما بين ياش اللي ما بين 1 و x. دونك غتجيني موان 2 حيت تما كان انا شنو عندي في النوطات ان f دو x ايكال موان 2 سور 1 2. الوغ سور 1 x حتى هي غتكون عندي f دو x ايكال موان 2 دونك غنزيد عليها موان 2 فوا x موان 1 ديك لي ديفيرونس اونتر دو بوين وصافي غنسامبليفي غتعطيني هي 3 موان 2 x سور 1 2. بالنسبه لا كونديسيون الثالثه دابا هاد المره ملي كانت عندي x ابارتي f دو ثاني f دو x f دو x ايكال من 0 صراحه خصها تكون x من 0 ماشي هذيك 3 هذيك كان خصها تكون x. x داكور فهمتنا. الو عندي f دو x ايكال من 0 ل x f دو t دو t اللي غتكون لي ايكال. دابا حنايا عاوتاني لا ميم شوز لا ديفينيسيون ديال واحد لا فونكسيون لا ديفينيسيون ديال واحد لانتيغرال ديال لا فونكسيون اون اسكالي. الوغ غتجيني هي لا كونستونط هنايا بعدا لا سبديفيزيون اللي عندنا شنو غتكون عندي هي 0 1 2 والاكس حيت الاكس ابارتيان 2 3 2 اوفر و 3 اوفر دونك اكس ما يمكنش تكون ايكال 2 دونك يكون عندي 0 1 2 وعاد كيجي بلاصه الاكس. اذا من 0 ل 1 شنو غيكون عندي انا من لا ديفيرونس 1 موان 0 وعندي اف دو اكس ايكال 1 بحال اللي شفنا دونك انا من 1 فوا 1 موان 0 عرفتي دابا هاد المره من 1 ل 2 شنو غيكون عندي انا من لا ديفيرونس ما بيناتهم عطيني هي 2 موان 1 وعندي اف دو اكس ما بين 1 و 2 شنو كتساوي لي هي موان 2 وهاد المره عندي دابا من 2 ولكن ماشي 3 عندي من 2 حيت قلنا اكس ابارتيان 2 3 اوفر دونك 4 فوا عندي عندي اف دو اكس في 2 اف دو اكس ايكال 4 في 2 ل 3 كامله. اذا من 2 ل اكس ضروري غتكون ايكال 4 دونك بلس 4 فوا اكس موان 2. الوغ غنسامبليفي غتعطيني ايكال 4 اكس موان 2 سور 2 3. هنايا غتكون عندي دابا حنايا حسبنا 2 لا 0 1 2 2 3 لي زانترفال كاملين اوفر. دابا حنا كنشوفو فهمتي كنشوفو لي فالور ديال اف دو اكس شنو هما اولا لي زيكسبرسيون ولا لي فالور ديال اف دو اكس. دابا هاد المره ديك هادوك اللي ما حسبناهمشي غنحسبوهم هنايا. الوغ اف دو 1 غنعمل هي لانتيغرال من 0 ل 1 اف دو تي دي دو تي. هاد المره انا من 1 معناها ماشي اكس حيتاش اكس هنا اش كيساوي لي هو 1 دونك غنعمل 0 1 اف دو تي دي دو تي من 0 ل 1 اف دو اكس اف دو اسمح لي اف دو تي غتكون عندي كتساوي لي 1 دونك غنقص غنضربها في 1 موان 0 حيت اصلا دابا السبديفيزيون عندي كتكون لي من 0 ل 1 يعني معنا شي فين نديرو دونك اف دو 1 ايكال 1 و اف دو 2 غنعمل عاوتاني هنا عندي 0 2 دونك عندي السبديفيزيون فيها 0 1 2 اذا غنخدم بعدا موان 2 فوا 2 موان 1 بلس 1 فوا 1 موان 0 نفس الطريقه اللي كنا كنعملوها ايكال موان 1 ديك الساعه يكون عندي اف دو 2 ايكال موان 1. كاين شي سؤال هادشي مفهوم خديت لي كونديسيون كاملين هضرت عليهم دقه واحده واذا كان شي سؤال ولا شي حاجه مرحبا. فردوس مفهوم اخرين
داكوغ هذا هو المهم، ما حسبناش اف دو 3. اسمح لي نشوفو عندي من 0 تقدر تطلع لي ديك الصفحة وي ام. دابا حنا عندنا نو ماشي ضرورية هاديك ديال 0 راه غير حيتاش بغينا نقولو. دابا هي واحد المشكل اللي كاين هو أن كاين بزاف ديال كاين دابا كاين شفت دو كوريكسيون وكل واحد اش من انترفال كيخدم عليه. دابا كاين اللي كيخدم على 1 2. دابا ديك 2 كي كاين اللي كيداخل فهمتي ديك. دابا حنايا هاد المرة خدمنا 1 2 اوفر، عاوتاني خدمنا ب 2 3 اوفر، ولكن كاين اللي عملنا 1 اكس ما بين 1 و 2 و 2 حتى هي فيرمي. ايه كنظن علاش غنعملو فيرمي حنايا عندنا في 2 و 3. زعما علاش غنعملو اوفر حنايا عندنا غير في 1 لي اوفر، في 2 و 3 فيرمي الا جيتي تشوف لا فونكسيون. حيت دابا انا دابا حنايا هاد الكوريكسيون دابا هادي اللي كنشوفوها هنايا 2 و 3 اعتبرناهم اوفر، ولكن في واحد الكوريكسيون اخرى كنظن اللي عملناها حنايا دخلناهم حتى هما. يعني ممكن حيتاش هاد لا فونكسيون هادي كونتينيو من 1 2 تل كو 2 فيرمي، عاوتاني من 2 3 تل كو 3 فيرمي. ما عرفتش المهم تقدر ترجع في ديك باش نشوفو لا فونكسيون كيف كانت. نو قصدك في التالي حيت دابا تماك في ديك هادي كاينه كلشي اوفر. ايوا حيت دابا هنايا عندي اف دو اكس ايكال ا موان 2 تل كو اكس ما بين 1 inférieur ou égal à 2، عاوتاني هنايا inférieur ou égal à 3. دونك يعني كانوا عندنا الحق نعملو بريميت ماشي بريميت مو ديك الانتيغرال وندخلو حتى 3 معاهم. حيت دابا هيدا كنا عملنا في واحد لا كوريكسيون، ولكن ديك ما دخلناهاش. ولا لا سينا نشوف واش باقا عندي ديك لا كوريكسيون. ها هي pour x 1 2 هنايا 2 دخل، عاوتاني هنايا 2 3 دخلناها. بلاتي هنايا x 1 2 هذيك مدخله وي ام تماك بالنسبه للثانيه ما كندورش. دونك ديك اللي عندنا فيها مشكل ما دخلناهاش، ولكن ديك 2 و 3 دخلت. ولكن حنا عاوتاني عندنا في لا فونكسيون ديك 2 مش ما فيهمش بجوج داخله. اسمح لي انا دابا تقدر ترجع عاوتاني ديك تي دي، يعني حيت في ديك في تي دي اف دو اكس ها هي اف دو اكس داخله غير في 2 ديك داخله غير في الدومين اللي فيها اف دو اكس ايكال موان 2، مش داخله حتى في الثالثه. ايضا مشكله كاين في هاد البارتي هادي الصراحه داخله جوج وحسبنا في اف ديالها داخله جوج. كيفاش سهيله دخل دابا دوك لي زوج انترفال اللي خدمتو عليهم 0 1 خلاص راه اوفر، و من 1 2 حسبنا حتى هو اوفر، ومن 2 3 اوفر ياك. دابا بقاو لينا دوك لي بوان 2 3 هنايا عندنا 2 داخله في اللوكا الثاني و 3 داخله حتى هي. دونك علاش ما ديستانغيناش هاد اللوكا اللي داخلين فيه 2 3؟